مرحبا، هنا بعض النصائح المهمة للطفل باش يكون مستعد للدخول المدرسي ويعيش تجربة مزيانة. 1، نظم وقتك، حاول تنعس بكري وتفيق بكري باش تكون نشيط فالصباح، هذا الشي غادي يعاونك تكون مركز في الاسم. 2، حضر الشنطة ديالك من قبل، جمع الكتب، الكراسات والقرطاسية اللي غادي تحتاجها قبل ما تمشي للمدرسة باش ما تنساش حتى حاجة. 3، كل فطور صحي، الفطور مهم بزاف باش يعطيك الطاقة وتكون قادر تركز في الدروس. 4، كون إيجابي ومتفائل، فكر في الحوايج الزوينة اللي غادي تعيشها في المدرسة بحال اللعب مع أصحابك وتعلم حاجات جديدة. 5، ده سول المعلمين ديالك إلا ما فهمتيش شي حاجة، ما تخافش تسول المعلم ولا المعلمة، هم هنا باش يعاونوك. 6، تعاون مع أصحابك، كون لطيف مع الزملاء ديالك وساعدهم وغادي تلقى معاهم جو مزيان. 7، حافظ على النظافة، غسل اليدين قبل الأكل وبعد اللعب، وكون ديما نقي ومرتب. نتمنى لك بداية موفقة ومليئة بالنجاح والفرح.